السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نوريكم طريقة كيفاش تنشأ صفحة فيسبوك وتبدا الربح منها. غادي نبدا معاكم هذا المحتوى خطوة بخطوة، وكل مرة غادي ندير لكم حلقة في شكل باش نشرح لكم كيفاش تخدموا بها. اولا كنضغطوا على فيسبوك كما كتشوفوا معنا. انا دابا داخل الصفحة ديالي، غادي نحاول نمشي من هنا نرد الحساب ديالي العادي. دابا هذا هو الحساب ديالي. اول خطوة باش تنشأ صفحة فيسبوك باش تربح منها هي كتمشي لهاد ثلاثة الشريطات الفوق، فين ندير لك علامة هنايا، كتجي لهنا اوكي، كتجي كتبرك فيهم هنا، كتبقى هابط شي شوية كتلقى الصفحات. ها هي الصفحات، سواء كنتي فاتح فيسبوك لايت ولا كنتي فاتح فيسبوك عادي راه غادي تلقى الصفحات. المهم كتضغط على الصفحات، هنا كيعطيوك الصفحات اللي انت اصلا عندك، وكيعطيوك واحد دابا شي صفحات اللي بغيتي دير انشاء. انا عندي الصفحة هنايا، ها هي هذه الصفحة ديالي، ويمكن لي ندير انشاء صفحة من هنا. اوكي كنضغطو هنا، قال لك انشاء صفحتك، كدير بعد الاستخدام سهلة. ها هي كدير بعد الاستخدام، هنا كدير اسم الصفحة. اسم الصفحة مثلا نسميوها شي سميه، نديرو مثلا ياسين للتقنيه. صافي كتجي هنا كدير التالي، ها هي التالي. هنا كيقولوا لك شنو الفئة ديالك، اختار شي فئة. هنا مثلا دير مثلا منشئ محتوى، نديرو اضافه فئة منشئ محتوى رقمي، ندير التالي. راه ساهله لواحد الدرجة، يعني حيت انايا كنشوف على les commentaires شحال من واحد كيسول، وانت الا جاك الفيديو كنشرح فيه شي حاجة اللي بديهية، ما تقولش واه هذا جالس كيشرح لنا شكون اللي ما كيعرفش يصوب الصفحة. لا، راه كاينين الناس ما كيعرفوش يصوبوا، كاينين الناس اللي باغيين يبداو صناعة المحتوى ولكن اللي ما كيعرفوش مساكن. كاين سواء كيكون ما قاريش ولا سواء كيكون ما عندوش تجربه، وكاينين الناس اللي عاد التحقوا بفيسبوك، يعني ناس عاد داروا 15 عام، عاد داروا 16 سنة، عاد داروا 17 سنة، عاد كيبداو يستخدموا فيسبوك. ماشي بحالنا حنايا كنا قدامين في الفيسبوك وعارفين، فهمتي؟ يعني ما تقولش راه كيشرح شي حاجة اللي لا علاقة، راه كاين اللي يلاه فتح فيسبوك مازال جديد، يلاه في عمرو، يلاه شرا تليفون اول مرة يدخل فيسبوك، باغي يربح حتى هو وباغي يعرف، راه كيجي هذا الفيديو فيه معلومة قيمة. يعني نتايا اللي غادي تعاون شفتي شي معلومة جديدة، تبارك الله، ما شفتيش شي معلومة جديدة عارف بانه كاينين الناس اللي محتاجينها. انا قال لك واش عندك شي موقع ويب لهاد الصفحة اللي غادي تصور، نقولوا له غير تخطي، حنا غنتخطاو كلشي، نديرو تخطي. وهنا قال لك دير الصورة او صوره ال couverture والصورة ديالها، يعني الا بركنا هنا التقاط صوره او تحميل صوره، كدير تحميل هنا عاوتاني صوره ال profil، كدير تحميل، صافي كدير تم. وكما كتشوفوا هي الصفحة ديالنا جاهزة، شفتي؟ لا تتوفر اي منشورات. هانتوما كتشوفوا الصفحة هي هذه على لوحة المعلومات الاحترافية، ها ال profil ديالنا على لوحة المعلومات الاحترافية. هانتوما باقي ما فيها حتى حاجة، الصفحة باقية خاوية. نديرو لهم كيما قلنا اول منشور، نكتبو لهم شي كلمة، بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بدينا. بدينا بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. نجيو نديرو لها شي حاجة بحال هكا، نختارو شي، نديرو هاد الاحمر، نديرو نشر. هذه هي الصفحة. دابا راك نشأتي الصفحة. كان هذا هو الفيديو ديالنا. الى عجبك بارطاجي مع صحابك، دير واحد المتابعة باش يوصلك الجديد. وهاد الصفحة هادي غنبقى نخدم معاكم عليها ونشرح لكم فيها كل شيء باش تشوفوا كيفاش غادي نطورها وكيفاش غادي تولي الصفحة فيها آلاف المتابعين ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو ديال هاد النهار، نتمنى تكونوا بخير، تهلاو.